فاجعة صارت، يعاتب امه يقول طلعت جوا جدم الماي جنت الله ودفى الملقى. الجو امه طلع يا ناس نار وبهذله وخنقه. شنو ذنب طفل واتحمل الاغلاط؟ صحت بس ما حضر عثمان بالشهقه. يا ساعة السودة صرنا وصرت ام فلان، يا ريتك قبل لا تجيبينا مطلقة. ناس اطفالهم بالنفس متعلقين، واحنا ارواحنا على الجسر متعلقة. وناس املاك باعت حتى تجنى اطفال، وانت بلا ثمن بعتينا للحرقة. على هالعملة مو بس انت تحترقين، كم عاجر بعاجر هسه محترقة. زرع الله وبعدنا على التراب صغار، والزارعنا زرعه ويطلب بحقه. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر. حيدر هاجر.